السلام عليكم حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير على خير. ان شاء الله الفيديو تاعي تسيبكم اون بون سونتي اون بلان فورم. اليوم ان شاء الله جو في فو بريباري لي دونات سون لويل. اليوم نديروهم سون لويل. العجينه تجي هايله خفيفه بنينه وطيب في الفور. دوك تشوفوا لا بريباراسيون. هيا بسم الله. بور لي زانغريديون نسحقوا de la levure boulangère 10 grammes 10 grammettes levure boulangère. On a toujours un en morceaux et bien sûr si c'est en grains on mesure pareil 10 grammes. عندي نص كاس ماء تياد، كاس غير ربع سكر ناعم نورمال، un verre de lait tiède كاس حليب تياد، 2 œufs, un sachet de sucre vanille et j'aurai besoin 7 grammes de levure chimique et 2 grandes cuillères à soupe تاع زبدة qui vaut 50 grammes de beurre mou يكون mou، وعندي 750 grammes de farine, soit 7 verres et demi de farine. Mais bien sûr, après, ça dépend la farine. Peut-être on aura besoin, il y en a qui auront besoin moins ou un peu plus. Donc, نشوفوا مع بعض شحال نسحقوا exactement. نبداو على بركة الله التحضير. بسم الله. نبداو بنص كاس تاع الماء تياد، نذوبوا فيه لا لوفور تاعنا. نزيدو السكر تاعنا كاس غير ربع سكر، فوالا نخلطو مليح حتى يذوب لنا شويه سكر. نديرو الحليب تاعنا تياد ان فيغ، هادو البنات مليح سورتو لي زونفون، يعني لي بينيي ولا لي دونات كي نشريوهم يكونوا فيهم شويه بزاف الزيت، يعني بور لا سونتي خير طون نقدروا نديروهم هكا في الفور يجو سون لويل مليح بور لي زونفون. البيضه تاعنا الوغ البنات كيما قلت لكم جي مي 10 غرام تاع الخميره تاع الخبز تاع لا لوفور بولونجير. J'ai mis un demi-verre de l'eau tiède, un verre de lait tiède, un verre كاس غير ربع تاع السكر، و j'ai mis 2 œufs et je suis en train de bien mélanger le tout. Hop, vanille تاعنا ou arôme de vanille, ce qu'on a. On peut aussi mettre des zestes de citron, zestes d'orange, une goutte de fleur d'orange. كيما يعني تحبوا نتوما وتخلوهم ناتور ثاني. فوالا لا ندير ان فيغ تاع الفرينه من هذوك لي سيت كو جي. بسم الله. الفرينه راني غربلتها. فوالا نديرو ان فيغ ونديرو كوم جو فوز دي 7 غرام تاع لوفور شيميك. هذه هكا ايوا نخلطو كلشي. بنات j'ai mis pour l'instant 4 verres. bien sûr غادي نزيد هاي البنات لاباط تاعي انا فغي جاتني غير 6 فيغ دابيتود، سا ديبون لا فارين 6 7 فيغ تشوفوا ابوبري كيف. دوك نديرو نلوحو لها الزبده تاعنا تكون طريه هكا دي مورسو. فوالا ونخدموها دوك كي نلوحو لها الزبده وزالي فواغ هاي تطلق لاباط. ما تخافوش تعجنوها شويه برك تعاود تتلم. فوالا هكذا ونخدموها.
لازم تدخل كاع في لاباط. فوالا البنات كيفاش ولات. الوغ بوغ فو دير كي ديروا الزبده راها تتحل لكم لاباط، سي نورمال ما تخافوش، راها تعاود تتلم. عاونوا رواحكم بشويه فرينه سوغ لو بلان ولموها بشوي بشوي. شوفوا كيفاش تولي لكم ابخي. فوالا شوفوا هاي هايله مبسه هايله. دونك نخليوها نديروها في ان بول، نكوفريوها بان بابي فين ونخليوها حتى دوبلي الفوليوم تتنفخ. ابخي اون باس على لا دوزيام ايتاب. نديرو شويه قطره زيت في لو فون تاع لو بلا اللي راح نحطوه فيها باش ما ترسقناش، ونزيدو شويه على الفاس تاع لاباط تاعنا. فوالا ونغطيوها ونخليوها ترتاح حتى ندوبلي الفوليوم. ها البنات نغوفيا نوتر بات راها دوبلات لو فوليوم. دوك نحلوها. شوف كي جاتنا. فوالا نحلوها بشويه فريمون. لا غير كي تشوفوا تمسوا لاباط تشوفوا بلي راهم راح يجوكم هايلين. ها فوالا واحد نخلوها لا ديمونسيون واحد 2 مليمتر ابوبري، باسكو دو فاسون ابري نزيدو نحطوهم يتنفخوا لنا شويه. انا بورت بياس انا حنديرهم رون. ابري تحبوا ديروا لهم ان بتي ترو، تزيدوا تقدروا ديروا لهم ان اوتر بتي ترو في الوسط. هنا قطعناهم البنات. دوك نحطوهم فام سوغ ان بلا دون ان بلاطو افيك بابي كويسون ون شي غالير. ما شكلناهم البنات مع افيك لومبورت بياس، نحطوهم سوغ ان بلاطو افيك بابي دو كويسون ونخلوهم يزيدوا يرتاحوا 10 مينوت، ومن بعد نلحوهم في الفور. الفور يكون شاعل تحت والفوق ويكون على درجة 180 دوغري. بعد ما خلينا لاباط سو روبوزي 10 مينوت نهزو ان بانسو دو لو ونديرو لهم باردوسي كوم سا دو لو. فوالا هكذا حتى نكملوهم كامل. نلوحوهم في الفور كوم جو فوزي دي او ميليو، نشعلوا لهم من الفوق ومن التحت وخلوهم 180 دوغري ونعسوهم حتى لا كويسون حتى يولوا دوغي. فوالا البنات ها طابونا لي دونوت تاعنا، شوفوا كيفاش يطيبونا دوغي. ودوك نعقبوا للتزيين. الوغ انا درت دي شوكولا نوار ودرت دي شوكولا بلون، ذوبتهم في البان ماري. ومن بعد كيما قلت اون فيت كيما قلت لكم لوطخ فوا نهزو لا كريم ليكيد نحميوها ونفرغوها في الشوكولا ونحركوها حتى تولينا كيما هكا. باغي بور لو شوكولا بلون. ودرت هنايا شويه دي زاموند كونكاسي بور لا ديكو اي اوسي دي بيستاش كونكاسي. بسم الله نبداو التزيين. الشوكولا تاعنا البنات يكون شويه ليكيد كوميم. فوالا نحطوه يكتر ونهزو لي زاموند ولي كاكاوات ولي فيرميسيل شوكولا، كل واحد يدير واش يحب. لا ديكو تقعد كل واحد يدير لا ديكو تاعو اللي يحبها. البنات انا كملنا لي دونات تاعنا فريمون جات لاباط ليجيرت من الداخل خفاف ما فيهمش الزيت وملاح و savez quand il y a pas de l'huile même le chocolat il tient beaucoup mieux que quand c'est frit. وها شوفوا انا ديكوريتهم شويه بيستاش شوكولا نوار شوكولا au lait pistache amande concassé.
هذه هي تقدروا توجدوهم الكوتي pour les enfants ou pour un dessert. حسون تهلاو في رواحكم وإن شاء الله نتلاقاو pour une autre recette. فوالا حبيت غنطلب منكم إلا عجبوكم لي روسيت بارطاجيوهم لايكي abonnez-vous n'hésitez pas à vous donner vos commentaires ونقول لكم بقاو على خير والسلام سلام.